بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Donc طلبة معكم مدام سلو enseignante du module finance d'entreprise. وشنو هو le but de la vidéo? Tout simplement, c'est d'expliquer avec vous le cas pratique que j'avais publié sur la plateforme e-learning concernant le diagnostic financier. Donc طلبة هذا le cas pratique, je l'ai fait à travers des données réelles. Une entreprise algérienne qui est IFRI. Alors, pour ne pas trop tarder, parce qu'il y a beaucoup d'éléments que je voudrais partager avec vous. Donc, الحاجة الأولى اللي لازم تعرفوها c'est que هم les données brutes اللي تحصلت عليهم من عند l'entreprise IFRI. هاي لك حاجة اللي عندي le bilan تاع l'année 2010. plutôt les données اللي تحصلت عليهم هو تاع 2011 صح يجوا معاهم تاع l'année 2010. donc هاوليك البيلان avec tous les postes différents. donc عندي le brut عطيت لكم le brut وعطيت لكم النت باسكو كاين وقتاش تحتاجوا le brut وقتاش تحتاجوا le net كيما في l'approche fonctionnelle تحتاجوا le brut pour l'approche financière l'approche liquidité تحتاجوا le net. Donc c'est pour ça حطيت لكم كاع لي دوني ونشوفوا ensemble واش راح نحتاجوا. هادو لي دوني بروت هكذا تحصلت عليهم اوكي sans aucun retraitement. هاوليك لو بيلان. عندي هنايا لي دوني اللي عطاوهم لي سي تي هادو هما اسمحوا لي هادو اللي عندي لي برودوي لي شارج اوكي صح. من بدات الخدمه دونك الحاجه الاولى اللي خدمتها سي خدمت لي سيغ les soldes intermédiaires de gestion. donc هذه هي الحاجه اللي راح نشوفوا l'analyse de l'activité. donc الحاجه الاولى اللي نديروها سي لي سيغ. هامليك لي سيغ طلبه بور لي دوني عطيت لكم هنا 2010 2011 وستعطيت لكم 2012 2013. وعلاش؟ باش تقدروا تحسبوا une évolution. خاطرش كان نعطيك غير عامين ما تقدرش تعرف ليفولوسيون تاع لي برودوي لي شارج. نزيد نقول لك باش تقدر تعرف دير لي فيتيزو باش تشوف اسكو كاين افيتيزو ولا لا. دونك انا عطيت لكم لي دوني راح نستعملوهم 2010 2011 pour 12 و 13 juste pour un seul point اللي راح نشوفوه اللي هو لي فيتيزو. دونك الوغ واش قلت عندي هنا les différents soldes intermédiaires de gestion. عندي la production de l'exercice, عندي la consommation de l'exercice وحسبت بهم la valeur ajoutée. ومن بعد بون راكم تلاحظوا بليك هنا هادو سي دي ما دخلتش لي شيفر هما هادو مي هادوما سي دي فورمول داكوغ اللي راكم تشوفوهم هادو كولوري كاع سي دي فورمول. لي دوني اللي تحصلت عليهم هما هادو مي هادو اللي راكم تشوفوا فيهم كولوري بالغوز هادو سي دي كالكول. دونك عندكم في الدوكيومون تاعكم كيفاش تحسبوا chaque solde intermédiaire de gestion. ومن بعد حتى لحقت الريزولتا دو نت دو ليكزارسيس. ومن بعد لا كاباسيتي دوتوفينانسمون هذه تاع حسبتها ترافير واش la formule كيفاش نحسب la capacité d'autofinancement. donc هذه c'est par rapport au solde intermédiaire de gestion. ندوز ديريكتومون قلنا ولا تشفاو les éléments تاع l'activité. عندي les ceux de pardon عندي les SIG ou la CAF. عندي les ratios. donc طلبه راح نشوفوا هنا les ratios دي les moyens. هادو ما قدرتش نحسبهم كاين دي دوني خاصيني ما قدرتش نحسبهم دونك ما درتهمش. مي هادو les ratios de valeur ajoutée قدرت نحسبهم. par exemple la part de la valeur ajoutée revenant personnel. هاي c'est les frais de personnel par rapport à la valeur ajoutée. هاد لي دوني عندي جبتهم من واش من الطابلو تاع لي سيغ. عندي tout ce qu'il faut. donc انا واش درت قدامي لا بروسيدور تاع دياغنوستيك فينانسي وشفت واش كاع اللي نقدر نحسبهم راني درتهم. طابلو هذا ما قدرتش نحسبوه هذا ما قدرتش نحسبه خليته. كاع واش نقدر نحسب على حساب لي دوني اللي عندي على حساب المعطيات اللي متاحه ليا. دونك هاني حسبت لي راسيو دو فالور اجوتي. دروك نشوف كيفاش ندير لي فيتيزو. الوغ طلبه لي فيتيزو اللي قلنا بليك وقتاش يصرى لي فيتيزو كي لا كرواسونس تاع لي برودوي تكون اقل من لا كرواسونس تاع لي شارج. مي هنا راكم تلاحظوا بليك لا كرواسونس تاع لي برودوي راهي هايليك هنايا راهي اكبر من لا كرواسونس تاع لي برودوي كبيره على لا كرواسونس تاع لي شارج. معناها لافي ما دارتش اون بيرت ما لحقتش ان بوين وين لي برودوي يكونوا اقل من لي شارج. سي بور سا لي فيتيزو ما كانش. دونك كيفاش نديرو طلبه هايليك
جبت درت لو توتال دي برودوي هنا تاع 2010 توتال دي برودوي تاع 2011. اسمحوا لي هاوليك هنا عندي لي برودوي هنا عندي لي شارج. كنت نرسم لو غراف تاع ليفولوسيون بطريقه عاديه صح. عندي هنا الحاجه الثانيه كيفاش نحسب لو سوي دو رونطابيليتي. لو سوي دو رونطابيليتي لازم نحسبوه انطلاقا من واش لو كونت دو ريزولتا ديفيرونسيال. لازم نحكم لو كونت دو ريزولتا اللي عندي ندير له اون بتيت ترانسفورماسيون. طلبه هاي كيفاش يتحسب لو كونت لي زيليمون تاع لو كونت دو ريزولتا ديفيرونسيال. شيفر دافير نحطوه هنا. هنا كتبت لكم برك لي فورمول فيها هادوما في هاد لا كولون فيها لي فورمول. مي هنا فيها الحساب غير في اكسل سيتادير رحت لي دوني وجبت لي زيليمون من عند شاك دوني نجيبها من لا فوي ديالها. هنا عندي شيفر دافير. هنا بور المارش لي شارج فاريابل كيفاش نحسب لي شارج فاريابل. نحسبها كيفاش نحكم ماتيير فورنيسور كونسومي نزيد لها لو كو داشا دي ماتيير دي مارشانديز فوندو نزيد لها سيرفيس اكسترن نزيد لها لي امبو تاكس ونزيد 70% برك من لي فري بيرسونيل على اساس انه لي شارج فاريابل غير 70% من لا ماس سالاريال و 30% سي دي كو فيكس. نقص برودكسيون ستوكي برودكسيون ايموبيليزي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون. هنا برك طلبه في الطابلو تاعي لي شارج راحين يجوا بالنيجاتيف. سي بور سا هنا راح تلاحظوا بلي النتيجه راح تخرج لي بالنيجاتيف. وين كاين كو راح تلقاها بالنيجاتيف داكور. مي هي محاسبيا يعني هي راهي بوزيتيف برك كي لي دوني هنا دخلتهم بالنيجاتيف. نوري لكم هنا شوفوا معايا هاوليك هامليك عليك وين تشوفوا الشارج راني حاطتها بالنيجاتيف. سي بور سا كي راح يجيبها راح جابها بالنيجاتيف. اوكي ما تقلقوش معناتها كي تروح تنقص اون شارج انت ما تنقصهاش انت زيدها سي سامبل. الوغ وين كنا هنا في سو دو رونطابيليتي صح. سو دو رونطابيليتي ومن بعد نحسب لا مارش سور كو فاريابل نحسب لو شيفر دافير نقص لو كو فاريابل ومن بعد لو طو دو مارش سور كو فاريابل نحسب هذيك لا مارش سور كو فاريابل نقص مع الشيفر دافير. دركا نجي لي كو فيكس. لي كو فيكس هي 30% من البيرسونيل نزيد لي دوطاسيون زامورتيسمون نزيد لي زوتر شارج اوبيراسيونيل بصح نقص لي برودوي اوبيراسيونيل ونقص تان دي ريبريز سور بروفيزيون اي بيرت دو فالور. اوكي نجي لهنا اون فوا يكون عندي لو طو لا مارش سور كو فاريابل نقص لها لي كو فيكس نلقى لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون هاوليك. اوكي صح. طلبه كيفاش نقاس لو رونطابيليتي خير قلنا في لا فورمول هو لو كو فيكس divisé par le taux de marge sur coût variable. هاوليك finalement le seuil de rentabilité تاع l'entreprise IFRI في l'année 2010. لو بوين موا روش ندير نحكم هذاك لو سوي دو رونطابيليتي نقسمو على لو شيفر دافير تاع لاني اون كور كلش نضربو فوا 12. هذا اللي تلقاه 5.89 معناها لازم لها 5 شهور وشويه. معناها 5 شهور تكون استهلكتهم جونفي فيفري مارس ابريل مي. معناها لو بوين مور تاعها راح يكون في الموا د جوان فان موا د جوان باسكو كنت تلاحظوا قريب 6 قريب 5.89 قريب 6 دونك فيغ لو 28 هكذاك داكور صح. دونك لي ميم دوني هادو كامل نجليسيهم طلبه بور لي زاني الاخرين ونقدر نحسب نلقى لي دوني كي كوريسبوند. الوغ هذا بور لو سوي دو رونطابيليتي. دوكا نشوفوا لو بيلون فينانسي. دونك لو بيلون فينانسي مطلوب منكم تحطوا لي بوست تاع لو بيلون فينانسي. ها واش فيه لاكتيف ايموبيليزي وفيه لاكتيف سيركولون وتحطوا لي فالور هنا. هنا ما عنديش ان ريتريتمون باسكو ما عنديش لي دوني اكسترا كونطابل دونك جو مي سوي كونتونتي دو ريبروندر لي دوني كيما راهم برك لي بوست هنا. الفرق اللي كاين اللي راح تلقاوه هنا بين هاد البيلون فونكسيونيل سي كو هنا جي اوتيليزي واش ولا تشفع ولا بروش ليكيديتي تستعمل لي مونطون نت ما تستعملش البروت تستعمل لي مونطون نت. دونك هامليك لي دوني استعملتهم جبتهم هنا طلبه هادو تان راح تلقاهم سي دي فورمول ما تلقاش ميم في لي دوني لهيه ماكش راح تلقاه واجد. دونك tu seras obligé de faire une somme. لا ميم شوز بور لاكتيف سيركولون. عندي كاع لي دوني جوست هنايا قدامهم واش عندي لي زانديكاتور دو ليكيليبر فينانسي بلي فورمول تاعهم طبقت عليهم لي فورمول منين نطبقهم في هاد الطابلو اللي قدامه جوست هذا اللي هنا. عندي لو بيلون فونكسيونيل. لو بيلون فونكسيونيل كيف
بس عندي لي بوست تاع البيلون فونكسيونيل هاليك لاكتيف ايموبيليزي سيركولون يشبه ابوبخي لو بيلون فينانسي. وشنو هنا نستعمل؟ واش نستعمل طلبه؟ نستعمل لو بروت في لابروش فونكسيونيل، نستعمل لو بروت. طلبه هنا عندي تلاحظوا هنا عندي لي زانديكاتور دو ليكيليبر فينانسي اوكي، حسبتهم جوست بور لاني 2011. هنا سيتي بور لو بيلون فونكسيونيل و بيلون فينانسي. هادوما قدرت نستعملهم تاني لي دوني باش نحسب تاني لي راسيو. واش لي راسيو؟ عندي لي راسيو دو فون بروبر وعندي لي راسيو ديكيليبر فينانسي. دونك فوز الي ابليكي لي راسيو اللي مديتهم لكم ان كور وتستعملوا هنا لي دوني. هامليك هنا راح تلاحظوا كاع سي دي فورمول، جوست دي فورمول اوكي، جوست en respectant la formule théorique نجي هنا جو براتيك في لي دوني ديالي. داكوغ صح. هذا سيتي بور لي راسيو. دركا ندوزو لا رونطابيليتي. طلبه لا رونطابيليتي واش درت؟ حسبت لا رونطابيليتي ايكونوميك لا رونطابيليتي فينانسيير. وشنو باش نقدر نحسب باش نقدر ندرس لي في دو لوفيي اسكي لي بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ كان لازم لي لو كو د لا ديت اللي هو لو طو دانتيغي. مي هنا ما عنديش لو طو دانتيغي بصح جو me suis débrouillée. كيفاش تحصلت عليه؟ لا شارج فينانسيير تاع كل عام بارابور لا ديت فينانسيير. دونك هادي راكم راح تلاحظوا هنا واش راح تلقاو واش يساوي هذا اللي راهو سيليكسيوني. لا سيلول سيليكسيوني هي واش سي لا شارج فينانسيير تاع 2011 بارابور لواش لا ديت فينانسيير تاع 2011. هذه نجيبها من الكونت ريزولتا. هذه لا شارج فينانسيير نجيبها من الكونت ريزولتا. بصح هذه لا ديت فينانسيير راح نجيبها من لا فوي تاع واش تاع لو بيلون فينانسي. دونك راح نشوفوا بليك هنا عندي زوج نتائج باسكو هنا استعملت لي دوني تاع البيلون فينانسي وهنا استعملت لي دوني تاع لو بيلون فونكسيونيل. سي بور سا vous allez voir deux résultats. bon une fois لقيت لو كو د لا ديت نجي نشوف لي في دو لوفي. ما تقلقش سي سامبل باش تعرف اسكو لي في بوزيتيف ولا لا. لو كو د لا ديت كيفاش راهو صغير على لو ريزولتا ايكونوميك، معناها عندي ان افي دو لوفيي بوزيتيف. لو كو د لا ديت راهو صغير على لو ريزولتا ايكونوميك، معناها عندي ان افي بوزيتيف دو لوفيي. لا ميم شوز pour le bilan fonctionnel. Donc عندي une rentabilité financière qui est 6,60%, 11,5% et 6,25% pour le bilan fonctionnel. Donc في الأخير واش عندي un rapport de synthèse. Donc vous pouvez vous inspirer de ce rapport pour avoir une idée كيفاش يتندر le rapport final تاع le diagnostic financier. Donc كاع les éléments تاع le diagnostic, les soldes intermédiaires, la CAF, l'activité, etc. درت une appréciation. هنا درنا الحساب، مي دوكا لازم نجي نمد رايي على هاد لا سيتواسيون فينانسيير دو لونتربريز. دونك تقدروا تعاودوا تضربوا عليه طلع وتشوفوا بلوس دو ديتاي. هامليك pour la rentabilité. Donc finalement, l'entreprise exploite mal ses capacités d'endettement et de remboursement. Son activité dégage une rentabilité économique. L'entreprise exploite mal ses capacités. Elle dégage une rentabilité économique qui peut couvrir les services d'une nouvelle expansion. معناه طلبات l'entreprise هذه بالعكس ماشي عندها ان افي دو لوفي نيجاتيف وانما ماهيش تستغلو. علاه؟ هذه النتيجه اللي قلناها انه بالعكس ممكن جدا انه تتوسع وتتحصل على دو نوفيل ديت والاكتيفيتي تاعها تسمح لها انها الكوفر هاد لا ديت. اوكي دونك طلبه كانت هذا شرح بسيط على المحتويات لو فيشي اكسل تاع لو كا براتيك دو دياغنوستيك فينانسي. دونك انا ننصحكم انكم تعاودوا تحلوا وحدكم. vous aurez inchallah les données relatives à d'autres entreprises pour pouvoir vous entraîner à réaliser le diagnostic financier avec peu de moyens. في الحقيقة في la réalité ça demande plus que ça. كنت تلاحظوا بليك le tableau de flux de trésorerie ou le tableau de financement ما درناش parce que ça demande des données extra comptables. donc inchallah نتمنى انه يكون الشرح وافي. دونك اتصلوا بيا الا حبيتوا في الشات تاع لا بلاتفورم و جو بوري ريبوندر ا فو كيستيون افيك بليزير. دونك هذا ما كان. نتمنى لكم النجاح. السلام عليكم.